المستجد الثاني المرتبط بالحزب عنده علاقة، ولا شك أنكم لاحظتم ذلك، عنده علاقة بالهجمات التي بدأ يتعرض لها الحزب والتي نتوقع أن تزداد شراسة في المرحلة المقبلة. طبعا هذه الهجمات التي تستهدف النيل من الحزب ومن قيادي الحزب ومن رموز الحزب ومن مناضل الحزب ما هياش جديدة. جميعنا نتذكر الهجمات المتتالية اللي استهدفت أضعاف الحزب، ولكن كان آخر فصل هذه الهجمات هو ما تعرضت له رئيسة المجلس البلدي لمدينة الحسين. نبغي نوضح، رئيسة المجلس البلدي لمدينة الحسين تم ترويج واحد الوثيقة في بعض المنابر الإعلامية الإلكترونية تفيد المضمون ديالها بأن الرئيسة ديال بلدية الحسيمة تستدعيها المحكمة بتهمة السكر وبتهمة سياقة السيارة في حالة السكر وبتهمة تقديم الرشوة. هذا الشيء وقع قبل بضعة أيام. احنا لما باشرنا الاتصالات والتحريات ديالنا تبين لنا بأن هناك تزوير متعمد وقع في رضاهات المحكمة الابتدائية بالحسين، تزوير متعمد لمضمون استدعاء وجه لرئيسة بلدية الحسيمة في موضوع آخر. الموضوع الآخر شنو هو أخوات الإخوان؟ هو أن بلدية الحسيمة كانت رفعت واحد الدعوة ضد أحد المواطنين المغاربة المقيمين بمدينة الحسيمة على اعتبار أن المواطن ترامى على الملك البلدية وبنى في ملك البلدية، وترفعت الدعوة للمحكمة وحكمت المحكمة الابتدائية لصالح بلدية الحسيمة وبشرت عملية هدم ما تم بناؤه من طرف هذا المواطن في الملك العمومي. وبناء عليه هذا المواطن التجأ القضاء وهذا حقه الكامل، دعا رئيسة بلدية الحسيمة بتهمة الترامي على ملك الغير والاعتداء على حقوق هذا المواطن، وجهت المحكمة استدعاء لرئيسة بلدية الحسيمة. ولكن اللي وقع هو أنه وقع تزوير لمضمون هذه الوثيقة، وعندنا جوج الوثائق تحملان نفس المراجع نفس الأرقام نفس التاريخ، وعوض ما يكون موضوع الاستدعاء هو موضوع اللي كيتعلق بقرار هدم سور بني على ملك البلدية، أصبح الموضوع هو السكر العلني وقيادة السيارة بدون حالة السكر ومحاولة إرشاء رجل الأمن. هذه احنا من وجهة نظرنا المكتب السياسي تداول في هذا الموضوع في اجتماعه الأخير، وتناقشنا في خلفياته وفي أبعاده، وتبين لنا بأن هذه الممارسة تؤشر على انحطاط غير مسبوق، انحطاط سياسي وأخلاقي غير مسبوق. والهدف منه طبعا هو الإساءة لهذه السيدة الفاضلة اللي تقود تجربة ناجحة في تدبير الشأن المحلي، ولكن الهدف هو الإساءة للحزب. ولذلك صممنا على الرد بكل قوة على هذا الاستهداف، وتقرر أنه يوم غد غادي توجه لمدينة الحسيمة وفد رفيع المستوى فيه عدد كبير من البرلمانيين ومن أعضاء المكتب السياسي ومن المسؤولين الجهويين والإقليميين ديال الحزب على مستوى جهة الحسيمة تونات، زيارة لمدينة الحسيمة وعقد اجتماع في بلدية الحسيمة للتعبير عن التضامن مع الحزب مع الرئيسة، ولكن كذلك وقفة احتجاجية أمام المحكمة الابتدائية مطالبة وزير العدل والحريات، وهذا الشيء كنا طلبنا به في خلال الجلسة الأسئلة الشفوية الأخيرة بفتح تحقيق قضائي في التزوير اللي وقع، وفتح تحقيق قضائي لأنه شفنا بأنه كاين هناك محاولة لتوظيف المؤسسات اللي تابعة للقضاء في سياق صراع سياسي، وهو أمر مرفوض، ونحمل الحكومة بشخص وزير العدل والحريات المسؤولية الكاملة في الكشف عن نتائج هذه الفضيحة السياسية والأخلاقية. وفي حالة ما إذا لم تستجيب الحكومة من خلال هذه الوقفة الاحتجاجية اللي غننظموا أمام المحكمة الابتدائية الحسيمة، سننقل الشكل الاحتجاجي ديالنا إلى هنا إلى الرباط أمام مقر وزارة العدل والحرية.